كنت تفاهمت مع أخي فخامة الرئيس والشيخ الغزواني أن وزيري التجارة أنت والزميل تاعك تاع موريتانيا تتلاقاو لتوضيح كثير من المفاهيم فيما يخص هذه المنطقة الحرة، تبادل فيها حر بدون جمارك، بدون أي شيء، تكون فيه بنوك موريتانية وبنوك جزائرية موجودين ليرسموا التبادلات. فهمت أخي حجم. الحاج محمد والشيخ الغزواني على أساس أن في التبادل تدخل من المفروض السلع والبضائع اللي يعني واضحة الأصل، le certificat d'origine. Tout ce qui est mauritanien مرحبا به، sans douane، sans rien، sans. Tout ce qui est algérien كذلك يدخل sans douane ويخرج sans douane. راك عطيت les grandes familles de produits. Exhaustif. Il faut voir avec ton collègue ministre mauritanien s'il faut ajouter. Enfin, en principe, c'est libre. Sauf ce qui est importé par l'Algérie est revendu presque en l'état.